الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الاخت، بخير؟ ça va، الحمد لله. الله يحفظك، كنقدم لك راسي عاجل صحيفة اوت. مشرفين. صراحة انا واحد بعدا من المعجبين ديالك، وراه داير لك abonné في la chaîne ديالك. مرحبا. هي من الاوائل اللي بديتي هذا النوع ديال الفيديوهات، وتبارك الله عليك، راه انا راه قلت لك من ما نقدرش المتابعين. نقول لك واش من الاوائل ولا لا، ولكن الحمد لله راه غادا مزيان. باش تعرفي، النسخة الاصلية راه ما كاين ما احسن منها، انت راه النسخة الاصلية والبقية تقليد. ايوا، الحمد لله. تيقلدوك بزاف. انا بالنسبة لي الفكره كانت ديالي، ولكن اللي بغى يقلدها مرحبا، ولكن الاحسن لو حبذا لو جا كان عند كل واحد عنده الفكرة ديالو، يقدر يخرج منها شي حاجه، يدير شي فكرة اللي يخرج لنا بها بشي حاجه، ما يديرش التقليد. واش ما كتحاوليش انت تخرجي يعني بشي تصريح؟ لانه الطريقة باش كتخدمي انت طريقه مزيانه وكتلفت لي الانتباه. ما فهمتش كيفاش هاد كتلفت الانتباه. يعني كتعطي للمتتبع فرصة انه ما يملش من الفيديوهات ديالك. ايوا، حنا هادشي اللي بغينا المتتبع والجمهور يبقى معنا حتى يكمل الفيديوهات ديالو حتى الاخير. يبقى concentré مع الفيديوهات ديالك، ياك؟ اه، هادشي اللي بغينا. حتى الدار ديالك تبارك الله، يعني انا شخصيا عجبتني لانه كتبان انيقه وكتشعل، فهمتيني؟ الله يبارك فيك. واش انت اللي كتجمعيها ولا شي وحده اللي كتجمعها لك يعني وكتبينها انت في لا. الفيديوهات؟ خويا، كنجمعها بهاد اليديات الزويونين المحدقين ديالي. عرفتي درتو النفس في هذوك المعكازات باش يشمروا على كتافهم وينوضوا حتى هما، فهمتيني؟ ويدوروا بالركاني ديال ديورهم، وليتو كتشكلوا خطر عليهم. بغينا ولا كرهنا، حنا الرجال حنا اللي كنتفرجوا فيكم. لا، ماشي حنا، الفيديوهات ديالنا ما دايرينهمش للرجال، دايرينهم للعيالات، الشغال ديال العيالات، خاص يدير الحاجة اللي كتخص العيالات. كيف كنوجهوا الفيديوهات الاغلبية النساء، ولكن الا تفرجوا فيهم الرجال ما فيها باس. ما عندي ميت، كضربوا تما بعدا باش تسعدوا، باش تفرحونا زعما. قلت لك الا كانوا كيتفرجوا الرجال، ما حنا ديال الفيديوهات دايرينهم للعيالات، ولكن الا كيتفرجوا فيهم الرجال ما عندنا ما نديرو. واش ما حشمتيش انت على عرض دخلنا عليك بالله؟ ما حشمتيش على عرضك، على دوك الفيديوهات اللي قاعدة ديرين؟ عرضي حشمان عليه، انت اللي واش ما حشمتيش على عرضك اللي كتقول لي واش ما حشماناش على عرضي؟ لا، ما فهمتش انا، هذاك الكاس حداك تما في الشبكة وقاعدة كتعلقي في البلاكار، واش وليتي انت يا موكلي؟ وخويا، انت بداك تشوفني انا كنتعلق في البلاكار من الفوق ولا نجبد الكيسان من التحت ولا انت مالك اخويا؟ بداك تفرج فيا كاع، انا تتلقاني طالعه في البلاكار ولا مخفية تحت الداري. لا، حنا نبقاو مقابلينكم انتوما، زعما ولينا حافظينكم. ما تقابلنيش غير انايا، قابل الفيديوهات كاملين. علاش بغيتي تقابلني انايا اصلا؟ انت علاش معيط ليا كاع باش دير معايا هاد الاستجواب؟ يلاه. احنا ولينا حافظين كوزينتك اكثر منك، ولينا عارفين فين كاينين الكيسان والطباطا. وخويا، كوزينتي انا ما باغيكش انت اللي تحفظها، انا باغي الناس يحفظوا كوزينتي، باغي العيالات بحالي يحفظوا الكوزينه، وانت مالك؟ واش انت مرا معلك في الزاره؟ لا لا لا، انت الحلوة حافظينها فين كاينه عندك تما، فين مخبياها. واخويا، هادشي ما تيخصكش، ما خصني خويا كنتي مرا بحالي بحالك اللي ما نعرف. وكتعلقي علينا تما وكتجبدي وكتطيحي. كيفاش تجبد الكيسان؟ كيفاش تخرج تحت تخشى تحت الداري تجبدهم انت كاع؟ وكتجبدي وكطيحي وتنوضي، اللي هزيتها كطيح لك من يديك، واش انت فيك بوتفتاف؟ ومالك اخويا تتخلص عليا؟ انا عندي انا نهرس وعندي شكون يخلص، انت مالك؟ روتيني اليومي. روتيني اليومي، انا كنجاوبك، انا نهرس وعندي اللي يخلص. الله يخليك. خلص ليا. انت ما عمرك جمعتي دارك، ياك؟ انا ما كنعرفش نحرك البيضة في المقله، عندك شي مشكل؟ انت الا بغيتي ديري هذاك روتين اليومي ديريه بشي حوايج. انا داك الروتين انا دايرة كناكل منه طرف ديال الخبز، انت مالك تحرك؟ لا لا لا، كولي غير الا بغيتي ديريه ديريه بشي حوايج مستورين، وما داك الكولون ديالك ما جاش معاك، فهمتيني؟ باين ليا من هذوك ديال 260 صورتي به الحلقة الاولى وصورتي به الحلقة الثانية والحلقة الثالثة. مولانا داكشي اللي من القريعه من الجوطيه. على زين لا تجي بكري. يطول لي عمرك، يخليك ليا يا خويا. واش هو اللي عندك، ياك؟ هو اللي عندك؟ هو اللي كنكسب. وداك الشيء كاع اللي كتدخلي في la chaîne، ما قدرتيش تشري شي حوايج مزيانين؟ لا خويا، ما كنشريهمش شراوط، كندير بهم علاش نرجع. انا غادي des abonnés. انا بارك عليا خويا غير هذوك اللي كيقلدوني. شكون اللي كيقلدك؟ ما كيقلدك حتى شي واحد، الله يهديك. راه حنا كبرنا لك الشان في الاول وهضرنا معاك غير باش نثبتوك شوية وجبتي معنا وتجيبي في الهضرة، ما انا متبعك حتى شي واحد انتيا. ايوا الحمد لله، ماشي انت اللي غتقول لي واش انت شكون اللي متبعني وشكون اللي ما متبعنيش. ايوا، الله يخلي لك les followers ديالك. الله يطول عمرك اخويا. زيد عندك شي حاجة واحدة اخرى؟ انا بغيت نقول لك الله يهديك ديري لنا شي حاجة مفيده. هاد المرة ندير لكم الرفيسه. انا راه مفيدة ياك بالحلبه، بس صحاح ليا مزيان تغلاط.